أن أبي فراشة خارج غرفته وأقاربه على الكرسي ان يجلسون. ابي فراشة راى ان ابوه فراشه يعني فرش فراشة. الارض، فرش الارض، فرش فرش الارض. خارج غرفته وأقاربه على الكراسي يجلسون. الحمد لله أبوي وأمي على قيد الحياة. الرؤيا تدل على ان ابيك من المتواضعين. جبناها من وين؟ جبناها من ان كان يجي الواحد يسال من فرس والروم يقول اين النبي محمد؟ لحظه فين النبي شهرزاد، بتاعه؟ الو، لحظه لو سمحت. خليكي معنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. دقيقه شهرزاد، دقيقه لو سمحت. فكانوا الصحابه يشاوروا يقولوا له النبي اهو، فيجد اللي جاي من بلد تانية ده يتفاوض مع النبي في معاهده، يلاقيه قاعد وسط اصحابه. كان عليه الصلاه والسلام متواضعا قمه التواضع. فلذلك اللي فارش الارض وقعد على الارض والباقي قاعد فوق مش معناه قله مكانه ابدا. سخر الله للعبد ملكا فوق جبهته كلما تواضع رفعه. والحديث بيقول كده: من تواضع لله رفعه. ابوك راجل متواضع.